حور الله يرحمها عيزت ويتحاول فيني دخلني غرفة أمها، وكنت عاندها، لكن الصراحة يوم دشيت غرفتها شرح صدري وحسيت براحة نفسية وشميت ريحتها في الدار. أنا فقدت أغلى اثنين بحياتي. إيه أنتي ما أنتي شبه حور، ما تناسبين حور، ما أنتي مثل حور. حتى أنت مو مثل أمي، ترى إحنا كلنا مو مثل بعض. إيه الله يرحمك يا حور. سميرة بتعيش هنا معانا بالبيت، أنا ما أبيها، حتى أبوي ما يبيها، أتهدد أبوي بالإصلاح. الله يهدأك، بس أبوك إذا ما يبيها يطردها مثل طردة الكلب، ولا يهم أحد ولا يحسب حساب أحد. إذا سميرة عاشت هني بيننا أنا راح أطلع، ما بقعد هني. زين عيل تعالي عيش عندي. شنو؟ لا ما أبي. ويه هالمفيسة الله يكتش منها، بس مش شايفين بروحكم، انتو شايفين غير العالم كله. زينة عم شاب. هلا عم شاب. انت هني؟ هلا بسينة، شو اللي جايبك هني؟ عمي انا دورت عليك في كل مكان، وصلت للمزرعة قالوا لنا انا بحصلك هني في بيت حور. خير يبا، ايش فيك؟ ايش عندك؟ ايش تبين؟ ايش تامرين؟ عمي انا ما ابي اتزوج غيث، انا صرت ما اشوف عدل واحس اني بنام جريب. انا ما ابيك تخليني اتزوجه، راح اظلمه، ما ابي اتزوج وحده عميه، ابيك توقف معاي. انا يا بنتي ما ارفض لك طلب، ارفض للناس كلها طلباتهم ولا ارفض لك، لكن في هذه لا، ماني معاك، انا ضدك. غيث هذا ما عرفنا له، مره يبيك ومره يبي خديجه ومره يبيني، خلي رساله على بر. رسالة؟ لان لقى الحب الصادق هني. ايه شوفي يا بنتي، عن قريب ان شاء الله ابي اشوفك لابسه النفنوف الابيض، نفنوف الفرح. تعالي لا تصيرين مثل سميرة، ترى مصيرك دار الميانين. وين بيلقون حد ثاني مثل مريمي؟ أنا الناس تحب صوتي وتحب رقصي وتحب وجودي بينهم، حتى لو افتحوا المطاعم العربية ويابوا مطربات من كل مكان. لا تقولي إن الدنيا تغيرت لهالدرجة. أنا ما أنكر صدق هالشي خرب علي شغلي، بس أنا مريمي، مريمي اللي كانوا والكل يقفون عن بابيتها ويترززون لها. هو عطاني لك هالفلوس وما يبونك تمرين صوبهم مره ثانيه، وحتى انا ما بتشوفين وجهي مره ثانيه. تفضل. عقب ما رفضت اتزوج عثمان ورفضت غيره، عقب ما راحت مني كل هالاشياء، جاي تقولي انت انتهيتي؟ أنا لازم أمشي، الجماعة ينتظروني. أنا ما حد يقدر يكسرني، مريمي بتتم قوية وبصير أقوى من قبل، والحين يلا تقدر توكل. لازم تقتل سميرة. سميرة هي اللي بلغت علينا، هي سمعت كل شيء. اسمع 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 اسمع، انت تعرف سميرة صح؟ انت تعرف سميرة؟ انا بخليك تذبح سميرة، بعطيك المسدس. تبي المسدس؟
عثمانة، انت ليش ما تطالعني؟ ليش ما تشوفني؟ ما طالعك لاني تعودت اشوفك متغطيه، ما تعودت اشوفك لابسه كذي. متغطيه متغطيه متغطيه، كل يوم متغطيه. خلاص انت الحين صرت زوجي وبتصير ابو عيالي بعد، يعني مستقبلا تصير ابو عيالي. جري بس تبين الصج، اليوم صايره جميله ولبستك حلو، لونه فنوف وايد عاجبني. يعني بس اليوم انا جميله، كل يوم انا حلوه، ولا يعني عشان الفستان اللي فيه جناح قلت عني كذي؟ عثمانو خاطري تصير مثل الافلام الاجنبيه، تصير حلو مثلهم، تشيل لحيتك، تصير ريال يعني نفسهم. شنو يعني انت شايفتني انا مو ريال؟ يعني انت ما تعرفين تحكين؟ لا شايفتك ريال، بس يعني تصير احلى لما تلبس اليوم الثوب والبشت، وانا البس لك الفستان الابيض. بس انا ما عندي بشت وما ادري من وين يبون الفنوف الابيض هذا مال الزواج، من وين اجيب لك اياه؟ انا عندي واحد خشته بالكبت. قلت عشان إذا طلعت أنا ألبسه لك، تعرف إحنا بنات يعني لازم كذي يصير خاطرنا في يوم العرس نلبس فستان أبيض ونصير حلوات ونكشخ. عثمانو اليوم إذا يل مصور أبيك توقف يمي ونصور صورة حلوة مع بعض، بس شرط تمسك إيدي عشان الصورة تصير أحلى. أنا بمسك إيدك وما بهدها، أنت بس حقي. أنا بروح أسوي لك أكل، يقولون قلب الريال معدته شنو؟ لا لا لا، قصدك يعني أقرب شيء حق قلب الريال معدته. صح، ما أعرف أسولف. إي، شو تسوين هني بغرفتي؟ قومي قومي. قومي روحي بيتكم يلا، ونطري كلها يومين بنروح المحكمه بناملك، وبعدين تعالي عيشي هني وسوي اللي بتسوينه. بس ما يصير كذي، تجين تدشين غرفتي، شو يقولون عنا الناس؟ انا ما اصدق كلام اي ريال، من كلام ابوي لكلام اخوي شهاب لكلام كل الريايل اللي عرفتهم في حياتي. هالمره انا اللي بقرر مو انت. قبل ما تتزوج أم وداد ممكن تبيني؟ كان يجي قدامك بعد طول هالسنين. صرت تغيرت شوي بس للحين ما صرت عيوز، يعني أقدر أغير ستايل لبسي، ألبس لك ألوان، أروح وإي معك من غير عباية. أنا ما أحب الذهب بس بشتريه وألبسه علشانك، حتى الكعب يعور ظهري بس بلبسه علشانك. خلاص خليك في الغرفة دي، أنا بروح الغرفة الثانية. تخليني؟ تشفيك؟ ليش مو راضي تفهمين؟ يبا ما يصير أنا وياك نكون في غرفة واحدة، خلينا نملك بعدين سوي اللي تبين تسوينه، بس الحين ما يصير. تبي تروح ها؟ تبي تنحاش مثل قبل؟ مثل كل الريايل اللي عرفتهم في حياتي؟ لا هالمرة مو على كيفك. كانت معي ليلة كاملة، ما كنت أعرف شو أسوي، كل همي عثمان، أبي أنقذه من السجن، وأخرتها راح الرباب، ما قال لي حتى كلمة واحدة. أنت وين والحب وين؟ أنت وي حب أنت؟ أنت وحدة تافهة. ودام إني تافهة، إيش حقا طلب تكلمني؟ لأني مثلك قاعد أدور شيء ضاع مني، أبي أقنع نفسي إني تغيرت صدق،
الناس كلها قاعد تقول مصطفى تغير ومصطفى تغير، وانا لا تغيرت ولا شيء. صدقين عاد قمت اكره اشوف احد يحب قدامي، الود ودي ادمرهم كلهم. عثمان مع رباط، خالق بسينما مع امنا ريمان، غيث مع سينا، ابو خديجه مع بنته، كلهم عايشين جو الحب. يلا روح دمرهم. انت جبان، انت ما تقدر الا علي. بس اقول لك شيء، قاعد افكر ارد اشتغل، اقوم الصبح اروح الدوام ارجع اتغدى مع امي وارد نفس قبل، سمرات ودقدقه مع الشباب وارجع تالي الليل احط راسي وانام. تدري عاد لو بليز قاعد قدامك هم ما راح يصدق. شفتي شكلي هذا؟ شفتي كل اللي اسويه؟ خلى حور تخاف تقول لي كلمه احبك. قامت وكتبت كل شيء برسائل، حرمتها وحرمت نفسي من الحب اللي اول مره بحياتي احس فيه. انت مكسور مثلي. لا لا انا ما انكسر، اللي مثلك هم اللي ينكسرون. كالمينون موجود عندي في السياره، هاي المينون سميرة اللي طلعت من المستشفى وحطت فيها السلاح عشان يقتل حور. اركب اركب وانا بسوق. لحظة، المباحث دشوا علي سكراب بس انا شرعت. قاعد يدورونك الحين؟ ايه. انزل. بس بس عاد بس. انزل امشي امشي قدامي امشي قدامي، تعال هني امشي، لا تلحقني، اركب سيارتك وامشي. تعال تعال، وين بتروح؟ روح. وين اخذك؟ ما عندي مكان غير بيتك. ترى شهاب ما بيرضى. شهاب مات مع حور، لا صوت ولا نفس. اشتاقيت حق حور. لو متزوجني انا كان حور بنتي انا. من هو ذي؟ هذا ابو خديجه، هو بعد يبي يتزوجني. شو يبى بيتي هني؟ ما ادري، كل اللي يحبوني تجمعوا اليوم ولازم اختار بينكم. نعني با. ما تدري وين سميره؟ لا ما ادري. ها زين، مشكور. جاي يدور عليك. اسمع، انا مجنون اكثر منك. طالعني طالع طالعني طالعني، قاعد اكلمك طالعني طالعني هني. انت تحب المسدس صح؟ تحب ترمي ها؟ يطلعوا يرمون عنك الملعون. بس لا تخاف، هالمره انا بخليك ترمي صج، راح اعلمك عليه. انطر هني لا تتحرك.
لا تحرك على الكني. يلا اشوفك في الليل. اوكي خلي بالك على نفسك. يلا مع السلامة. مع السلامة. تعالي. منو هالولد؟ انت ولدك مات. تشتبين فيني؟ خليك بعيدة عني وعن حياتي. اصلا انا ما ادري شلون كنت اسمع كلامك. ما ادري ابوي شنو شايف فيك. بقتي ياهل من قسم الاطفال صح؟ اشتغلتي هناك علشان تبقين ولد الناس، اما صدق مجرمه؟ لا اصلا هذا ما عنده لا ام ولا ابوه. وبعدين يحتاج عنايه، خفت اخليه، قلت اخذه اليوم وارده باكر معي. فبقتي ياهل. يا ناس! خديجه باقت ياهل من قسم الاطفال! سكروا بيبانكم يبقون اليهال هالايام! الله مسخرة، حتى اليهال يبوقونهم؟ ايش فيهم الناس كذي صايرين مجرمين؟ هلا ابو خديجة، شلونك؟ شو الصحة يبا؟ يا اخي وينك؟ توقعت توقف تسولف وياي شوي. بعد خلاص خديجة وعندك في البيت، وظنيتي بعد كلش ما راح تتزوج، قاعدة على قلبك. تعال هني. ما حد راح يتزوج، انا اللي راح اتزوج. من بيرضى فيك انت؟ سميرة الليلة وبسكنها عندي بالبيت. خديجة سميرة ببيت بوداد بتتزوج بوداد؟ ايش قاعد تقول؟ من وين لك هالحكي؟ انت اخبرك عديج بعد، الكل يدري. سميرة تحبني انا وبس. حلوة، طعم اللي يسولف عن الحب. ما ياما كنت أيلك وأسولف لك، أبيك تحس فيني بس. كنت تروقع البيبان بويهي. يا أخي سبحان الله ما غير الأحوال. أنا توني جاي من بيت بويداد ما لقيته. وين حصلها؟ قلت لك ببيت بويداد. صدق بقول لك شغلة، أنا نويت أتزوج. باخذ سيناء العمية اللي كنتوا تشوفونها كلكم عمية. صدق أبو خديجة طلعت هي الوحيدة اللي تشوف فيكم؟ يا أخي غريبة. حبيبي أبو خديجة أشوفك على خير إن شاء الله. أنت بس شوية كاسر خاطري. شوف انت مزعلني وانا يتلميتك، لان ادري بعد طول عمرك ما حد راح يلمك، لان الكل بيتفل ببيك وبس. الليلة أنا بلبس دشداشة وقطرة وعقال وبشت ورباب، تبي تلبس نفنوف أبيض هذا مال العروس عرفتوه؟ إي حتى أنا الليلة عرسي. اتفقنا أنا وأبو وداد نتزوج. هو عنده كم شغلة بيخلصها وبيمر علي. أنا قلت على ما ييني ألبس النفنوف الأبيض يا شهاب. النفنوف الأبيض ما تلبسينه عندي هني، البسيه عنده هناك. ما تبي تشوفني بالنفنوف الأبيض يا شهاب؟ عمرك ما فكرت تشوفني عروس، عمرك ما فكرت تشوفني سعيدة. ولا عمرك بتكوني سعيدة، أنت مريضة محتاجة علاج. تشوفين الدنيا عكس اللي احنا نشوفها. احنا نتغير لكن انت عمرك ما تتغيرين. الليلة بتشوفني بالنفنوف الأبيض وبتشوف إش كثر أنت حرمتني من كل شيء بحياتي. الليلة بتشوفني عروس، سميرة بتكون عروس، بكون أحلى عروس.
عروس عروس حبكت يعني صح؟ يبصيرة النفنوف الأبيض والعرس تبي تلبسين نفنوف أبيض وتصيرين عروس. شوف لا لا إيدش تحت ذاك أول الحين مو من حقك تحطين إيدش علي. إيش فيهم يا النوف؟ ولهت ترك يا ديل أقدر أشوف شوي سينا والله قاعد أرتاح معك أحس إن الدنيا بخير أصلا إذا تبين أغمض عيني مثلك أقدر أسويها غيث تقدر تروح أنا كلمت عمي شاب من شوي وقلت له إن أنا ما أبي أتزوجك خلاص ما راح أروح قاعد على قلبك والله اخترت أحب والله غيث أنا عميها شفت الحب اللي الناس قالها تتحجى عنه تخيلي توني قمت أحس فيه لا تحرميني من هالإحساس تكفين تقول إنك تحبني؟ إيه طيب اثبت لي أنا الحين ما أشوف أنت بس اللي تشوفي يلا وديني حق قلبك بسرعة بسرعة افتح عينك وشوفني بخاطر أصر عينك اللي تشوفين فيها الكل بيتزوج سمعتي صوت هرن سيارة برا؟ إذا سمعتي قولي لي لأن وداد بياخذني الليلة نتزوج وبروح أسكن معاه في الفيلا الكبيرة بس إن شاء الله عاد وداد تسافر لأنها هي الوحيدة اللي تكرهني أنت قتلتي حور؟ أنت دفنتيها في بيتك أنا قلت عثمان ذبحها أنا بس خفت على عثمان أنت ليش يا بيتي؟ ما عندك بيت؟ ولا فتحتي باب بيتك وطلعتي وما لقيتي اللي بيتي؟ سميرة أنا وأنت ترى خسرنا كل شيء بس أنا برجع أعيش حياتي من أول وجديد وبلقالي شغلة ألها فيها وبلقالي شخص يحبني بعد بس أنتي شوفي حالتك ما ردش عنبر المياني أنت غلطانة أنت اللي خسرتي أنا ما خسرت أنا الليلة عرسي ما بزعل نفسي أبيك ترقصيني بعرسي وبفلوسي مثل ما ترقصين بعراس الناس وبفلوسهم والله أنا جاي أسلم على أم مصطفى وأمشي هي الحرمة الوحيدة اللي ما كرهتني يلا رقصي راويني شلون ترقصين يلا رقصي يلا تستحين يلا يلا رقصي لي رقصي لي انا واحده عروسه وبستانس يلا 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 حبيبتي يلا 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 رقصي بعطيك فلوس مثل ما ترقصين عند الناس ويعطونك فلوس يلا يلا ورينا الفن ورينا الابداع يلا Cut!
هدي هدي، عطني المسدس. أنا سميرة تذكرني؟ أنا كنت طيبة معاك. ما برجك القسم. هديك عبد السلام. عبد السلام. عطني المسدس. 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 لا تخاف لا تخاف لا تخاف. ردك لعبد السلام. لا تخاف. أنت اللي لازم تموت، لازم تموت علشان الناس يرتاحون منك. كل هالمصايب تحت راسك، وايت على الدنيا ما لقيت غيرك. كنت أبوي وأخوي وأمي وأبوي، أنت اللي ربيتني، بس على شنو؟ على الكره والحقد. خليتني أشوف العالم كلها واقفة وأنا اللي أتحرك، مع أن العكس. كنت لما أشوف الناس يضحكون يفرحون من قلب كنت أستغرب، ليش هم يفرحون من قلب وأنا لا؟ ليش أنا ما أقدر أفرح من قلب؟ خليتني إنسانة مشوهة من الداخل، ما أعرف أنا شنو ولا شنو أبي. أنت اللي خليتني كذي، عشان كذي أنت لازم تموت. أنا لازم أقتلك. اطلقي اطلقي، انت على بالك لما اموت تخلصين مني؟ لا، اظل وراك وانت نايمه وانت قاعده، وين ما تلتفتين بتشوفيني، بظل ادور حواليك. اطلقي اطلقي. معورت قلبك صح، اللي مثلك يتلذذون بالدم ما يقدرون يعيشون إلا على ريحته.
كانت أمي تقول لي السماء بعيدة ولها باب، بس مدي إيدك كل يوم لها. الشمس اللي تطلع اليوم تولد معاها حب وشر وفرح وخير. اختاري الحب والفرح، فتحي لها ألف باب لين تاخذ السماء أرواحنا. بقى فينا الحب وما انتهى، وبقى الباب مفتوح، باب الريح.